جولي. ما هذه الرسمات؟ عم فيتاليس، ما هذه؟ هذه العلامات الموسيقية، وهي التي أعزفها على الكمان الذي أملكه. علامات؟ عندما أعزف الموسيقى ما علي إلا أن أقرأ هذه. هذه العلامات تخص معزوفة شهيرة في باريس. هل هي مكتوبة هنا؟ اقرأي. ألا تستطيعين ذلك؟ لا أستطيع. ألم تتعلمي؟ لم تكن هناك مدرسة في قريتنا. حسنا، يجب أن تتعلمي القراءة والكتابة ما دمت قد أصبحت فردا من أعضاء فرقتي. ولكن الأغنياء وحدهم الذين يتعلمون القراءة. هذا ما قيل لي في قريتنا. لا عليك، كابي سيعلمك القراءة. كابي يقرأ؟ والآن أيتها السيدات والسادة، انظروا إلى هذه الفقرة. ما اسم الحيوان الذي يكسو جسمه الوبر الناعم؟ حيوان له أذنان قصيرتان وهو لطيف جدا. رائع. جيد. هذا صحيح، قطة. السؤال الثاني: من هو الشخص الذي نحبه كثيرا وندعو له بالعافية لأنه يسهر على راحتنا ليلا ونهارا؟ صحيح، الحاكم. أحسنتم، كلنا نحب الحاكم. أحسنتم. والآن أيها السادة، ادفعوا قدر ما تستطيعون لهؤلاء التلاميذ الأذكياء. إنها تعرف قراءة الحروف. يجب أن نتعلم القراءة والكتابة. لابد أن نتعلمها. والآن يا ابنتي ستتعلمين الحروف الأبجدية. حسنا. آ ب ب سي س دي د أو أو اف اف جي جي إجريك إيجريك زد. زد. حسنا، أي الحروف تشكل اسمي؟ حروف اسمك 4. هذه كلمة ريمي. وحروف جابي؟ ها هي 4 حروف أيضا. رائع. وجوجو؟ أيضا 4 حروف. جو جو. R-I V-I-E-R-O ريفيير. كلمة شجرة، ها هي حروفها؟ A-R-B-R-O arbre. الوردة F-L-E-U-R fleur. النجمة étoile E-T-O-I-L-E. القمر lune L-U-N-E.
كبيرة هذه البلدة. ولأنها كبيرة جدا سنمكث فيها أسبوعين يا ريمي. هذه لافتة كتب عليها كلمة مقهى السعادة. ما رأيك؟ أليس صحيحا؟ وهذا متجر لمواد البناء، وهذا متجر للملابس. شيء رائع جدا. لم أكن أنتبه لهذه اللافتات عندما كنت أجهل قراءة الكلمات. ستبدأين بقراءة الكتب عما قريب. يوجد في بيت محافظ بلدتنا كتب كثيرة. إنها السجلات، ولكن الكتب شيء مختلف عن ذلك يا ريمي. وأين أجدها؟ هذا الكتاب فيه معلومات عن الهند. الهند؟ أنت لم تزوري بلدانا من قبل، ولكنك إن قرأت هذا الكتاب تستطيعي أن تتعرفي الهند كما لو أنك سافرت إليها. وكأنني سافرت إليها؟ نعم، وهذا كتاب للتاريخ القديم. سورة من هذه؟ إنها كليوباترا، وعندما تقرأين الكتاب ستعرفين كل شيء عن هذه الملكة التي عاشت منذ آلاف السنين كما لو أنك عشت معها. هذه الكتب رائعة جدا. إذا استطعت أن تقرأي هذه الكتب فستجدين فيها معلومات في كل نواحي الحياة. هناك الكثير مما أجهله. يبدو لي أنك قروية، فهل لديك وقت للقراءة يا آنسة؟ يجب عليها أن تجد الوقت للقراءة، فالقراءة تغني العقول، وكما تعلم ميزان الشخص عقله لا مظهره. ها؟ أهلا وسهلا سيد كورالي. أهلا. أريد شراء بعض الكتب. أنا في غاية السعادة بزيارة كاتب كبير ومشهور مثلك إلى مكتبتي المتواضعة يا سيدي. أهلا. هل هو شخص مشهور؟ كورالي كاتب قصص معروف في البلدة يا ابنتي. حسنا، أيطلب الناس رواياتي؟ نعم، الناس يحبونها، ولا سيما الرواية الأخيرة 10 قصص ريفية قرأتها حالما وصلت إلي. إنها مذهلة. ماذا يعني 10 قصص ريفية؟ لقد تركت لدي انطباعا مذهلا، ولا أظن أن لدينا كاتبا آخر يكتب بمثل هذه الروعة. مبيعات هذا الكتاب مذهلة. ما نوع هذه القصة؟ إنها ابنة صاحب فرقة جوالة. إنها فرقة فيتاليس الفنية. وهل تريدين قراءة رواياتي أيتها الفتاة؟ نعم. انظري، هناك شجرة كتب في قرية ريفية. شجرة كتب؟ ستجدين في تلك الكتب قصصا كثيرة عن الريف، ستحبينها. تبدو مثيرة. أين أشيائي؟ موجودة يا سيدي، الأوراق ومغلفات الرسائل. أرجو أن تستمتعي بقراءة رواياتي. أحقا؟ يمكنني قراءتها؟ بالتأكيد. شكرا لك يا سيد كورالي. أتريدين نسخة؟ نعم. لكنها غالية جدا يا صغيرتي. ثمن النسخة 5 فرنكات. يا إلهي، لا أملك هذا كله. هيا اذهبي، هيا. تريد كتابا ولا تملك نقودا. هيا. ريمي، هيا يا ابنتي. ليتني أستطيع قراءة ذلك الكتاب، لكنه غال جدا. مستحيل، لا أملك 5 فرنكات، ولا أظنني سأملكها وفي حياتي كلها. ما الأمر يا جوليكور؟ ما هذا؟ 10 قصص من الريف.
10 قصص. القصة الأولى تروي حكاية الأميرة التي سافرت على متن منطاد. وفي إحدى القرى عاشت الأميرة الصغيرة. ولكن العجوز الشريرة حولت شقيق الأميرة إلى حلزون قبيح جدا. أتظن أن الأميرة لن تفعل شيئا؟ لقد قررت أن تسافر على متن منطاد لإنقاذه. قصصتها علي 10 مرات. ما أجملها. إنها هدية من السيد كورالي. إنه المغلف ذاته. رأيته يشتريه من المكتبة عندما كنا هناك. لا بأس. راموس، تعال معي سأعلمك درسا جديدا. ما بك يا جوليفور؟ ها؟ هذه قصة أخرى. 10 قصص من الريف. القصة الثانية عملاق الرمال. عشر قصص من الريف. القصة الثالثة في إحدى القرى البعيدة كان هناك تاجر يبيع السعادة، وقد كتب على حقيبته الكبيرة: لدينا سعادة أبيعها لمن يشاء. وقد كتب ذلك بخط كبير ليتمكن الفقراء من القراءة. كما أنه زار عدة بلاد وجاء الكثير من الناس إليه ليشتروا سعادتهم، لكنه كان يقول لهم: سعادتكم تجدونها في محبتكم للناس ولا سيما للفقراء. أحسنت يا راموس، أحسنت. سنجرب ذلك مرة أخرى. هيا استعد. أما التاسعة فتحكي قصة التنين الذي سجن في القلعة الجليدية. فقد عاش في إحدى القرى تنين شرير، كان يدمر بيوت أهل القرية ويحرق مزارعهم ويرعبهم بصراخه المخيف، إلى أن استطاع أهل القرية أن يحبسوه في القلعة الجليدية البعيدة ويغلقوا الباب عليه. ومرت سنوات كثيرة على التنين وهو محبوس في القلعة، وظل يغضب ويصرخ لكي يأتي أحد ويخرجه من سجنه، ولكن أهل القرية لم يستجيبوا له. ومرت 300 سنة والتنين ما يزال سجينا. وذات يوم: ألا أجد أحدا هنا؟ لقد تحطمت عربتي وأنا في الطريق إلى القرية. لا أريد أن أبقى وحدي هنا، ذلك يعني أنك لا تستطيعين الخروج من القلعة. لكن الأميرة كانت طيبة القلب جدا ورقيقة المشاعر، فحزنت عليه بدل أن تخاف منه. لما تبكين؟ ألا تخافين مني؟ يا لك من تنين مسكين وحزين، أنت محبوس هنا في القلعة منذ مئات السنين. وبعد أن سمع التنين ما قالته الأميرة أصابه الذهول، لأنه لم يرى أحدا يبكي عليه حزنا من قبل. ومنذ تلك الليلة بدأت الأميرة بالعزف له على القيثارة لكي يهدأ، وشعر التنين بالسعادة التي لم يعرف مثلها في حياته، فهدأت نفسه وقرر أن يصبح طيبا ويكف عن الأعمال الشريرة. ولكن حزن الأميرة لم يتوقف، فذهبت إلى القاضي. أرجوك أيها القاضي، اصفح عن التنين، لقد نال عقوبة كافية. أرجوك أرجوك. خطيئة التنين كبيرة جدا، ولا يمحوها إلا أن يدفع التنين حياته ثمنا للأرواح التي قتلها، بذلك وحده تمحى خطيئته. سأقدم حياتي عوضا عنه. حسنا أيها التنين الطيب، إياك أن تعود إلى الخطيئة. لا، ماذا تفعلين؟ وأخيرا استطاع التنين أن يخرج من سجنه،
ولكن دموعه التي انهمرت من عينيه حزنا على الأميرة تحولت إلى بلورات مضيئة وصارت تنير دروب التائهين في الليل. ومنذ ذلك الحين لم يعد أحد يعرف ماذا حدث لذلك التنين. على الرغم من كونها قصة خيالية فقد أثرت في نفسي إلى حد كبير. ريمي، ألم تحضري طعام الغداء بعد؟ لا، أنا آسفة، سأفعل في الحال. لنعد إلى التدريب. أهلا وسهلا. سيد كورالي، أهنئك يا سيد كورالي. أنا سعيد جدا لأنك حصلت على جائزة الأدب. جميعنا سعداء. لقد أصبحت روائيا مبدعا يا سيد كورالي، أهنئك. شكرا لك. المعذرة، عفوا. سيد كورالي، أشكرك كثيرا. أنسيتني؟ أنا ريمي. ريمي؟ التقينا في المكتبة منذ أيام. حقا؟ لا أذكر ذلك. أشكرك بشأن الرسائل، إنها رائعة. رسائل؟ ماذا تقولين؟ القصص. أمسكتم. كيف دخلت إلى هنا أيتها الفتاة؟ أنا متأسف جدا، سأطردها في الحال. نعم، هيا اطردها. أظن أنها إحدى المتسولات. هيا تعالي. مساء الخير. لقد أرحتني من عناء البحث عنكم. أخبر السيد فيتاليس أنني أود شراء المزيد من النوتات الموسيقية. نوتات موسيقية؟ ألم يخبرك عنها؟ أريد أن أرى تلك النوتات لو سمحت. ولكنني أغلقت المكتبة يا صغيرتي. لا بأس، هذه هي. منذ 10 أيام فقط جاءني السيد فيتاليس وعرض علي شراء هذه النوتات. هنا يقول إنه اشترى هذه النوتات عندما كان صغيرا، ولأنه كان يحب الموسيقى احتفظ بها في مكان أمين. لماذا باعها العم فيتاليس؟ إنه يحبها كثيرا. لا أعرف، ولكنه اشترى بعض المغلفات والأوراق والأقلام بثمن النوتات. إنها رواية 10 قصص ريفية. القصة الأولى عنوانها حكاية الطائر الجبان. تلك القصص التي وجدتها في الرسائل تختلف كثيرا عن قصص كورالي. نعم، إنها قصص العم فيتاليس. عرفت الأمر. لماذا بعت تلك النوتات الموسيقية؟ كنت تحبها. شكرا لك، شكرا لك على هديتك. أنا أحبك. ريمي، ما زال هناك قصص ريفية أخرى تودين سماعها؟ 10 قصص من الريف. القصة 10. في إحدى القرى البعيدة عاش كثير من الحيوانات حول بحيرة جميلة جدا. كانت أجمل البحيرات في العالم، وكانت سعيدة بالعيش قربها. وذات يوم وصل إلى القرية نمر أسود.
وصلت مع العم فيتاليس إلى بلدة جديدة، وتعرفت أطفالا صغارا يعيشون وحدهم ولا يملكون المال لشراء الطعام، وتمنيت كثيرا لو أستطيع مساعدتهم. ترى هل سأنجح؟